هلا وين، هلا وين، هلا وين؟ هلا على محل بنحبه كثير كثير كثير. كان ال opening تبعه ساعة نحن كنا هون من سنتين، اسمه يعني وولف. حاسين كان نحن افتتحناه معهم. مش معقول. Permanent street food market، في اكثر من 18 choice اكل من كل بلدان العالم، food sharing، شي خوات، شي حلم. بذكرني بال Time Out Market، بذكرني بسوق الاكل، بذكرني بكثير اشياء. وولف 100 متر بعيد عن الاوتيل، والليلة ليلتنا بولف احسن ما يفكر. ايه بالاكل بولف. بنبلش ببيتزا. وهلا رح نطلب لوبستر. هلا صار وقت اللحمة، يعني هيك من قريب. هلا صار دور ال pulled pork، وحدة من أكلاتي المفضلة لأنطوني. Lobster croquette، يمكن ما كان فيها s croquette، ما انتبهت. هلا رح نطلب شيء فيتناميا تنغير exotic. حبيته هيدا، منظمين، لا منظم وسريع، وليك ال couvert والصينية وكل شيء. صار وقت ال poke والسوشي هلا. حاسة حالي عم سافر وين ما كان، عن جد شو حلو. صرنا اخذين vietnamien و japonais و Hawaiian و Italian ولحمه، يعني فينا نعتبرها من المنطقة. ما بتكمل معنا اذا ما اخذنا برجر، يعني اقل شيء 20 وقفه بتسافروا من stand ل stand ل stand، في انواع اكل من جميعه. وال concept هون كثير special، يعني قنينه ما في، كله بكبايه البلاستيك، حتى الكوك بفضوا لكم اياها. دعايات و branding ما في، كل واحد المطبخ تبعه، كاش ما في ابدا، كله على ال card. بنبلش بالبيتزا التليانيه. طلع قديش عجينتها مهمة، ها؟ هاي بيتزا عن جد، هاي بيتزا wow. Pulled pork bao، double dose. Very good food. Super crunchy. Beautiful quality, great food, amazing. عن جد. بعده هن ذاته هلا ال stand ات بعدها هي ذاتها من سنتين، ما بعرف ليش واحد بده يرجع عن جديد وعن جديد. انا كنت غيرتهم باخر سنتين، بس بعده جو ذاته، موسيقى ما في، ضجه ما في، العالم قاعدة، شباب كتير، and good food. شغل صح، كثير صح. الكل عم بيطلع فينا انه قديش صار لهم مشكلين. Wow wow، خبزه، لحمه، truffle mayonnaise، لا this or this. اطيب من البرجر اكلناه بالاوتيل اليوم. Amazing experience. هيك بيخلص النهار. رح تقول ليش ما اكلت بال market؟ اجواء ال market بعد ما قلعت كثير مثل ما لازم، ومن بعد ال market تبع المانيا ما كثير فت بالجو هون. بكره بنشوف، يمكن بكره عشية. Anyway، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا النهار. نحن رح ننبسط، رح نسهر، رح نضحك، ونلتقى بكره. شو رح نعمل بكره؟ هلا بنناقش سوا pillow talk ونخبركم. يلا bye. Singing in the rain. I'm singing in the rain. بس السوشي والبرجر ما انخبطوا جوا هلا. رجع نتعشى عن جديد، ما هيدا الفكرة.